ليه في لاعب في برشلونة بيخوض حرب صامتة لوحده بعيد عن الكاميرات؟ وهل هيلحق يقلب الطاولة في كلاسيكو الارض يوم 10 مايو ولا الموسم انتهى بالنسبة له؟ فليك في ورطة حقيقية قبل ماتش اتلتيكو مدريد، غياب مفاجئ لركيزة اساسية الكل كان مستني رجوعها، بس الغريب مش في الغياب، الغريب ان هانس فليك قدر يحول كارثة الاصابات المفاجئة لكابوس مرعب لدييجو سيميوني بالثنائي البديل اللي ما يعرفش طعم الخسارة وبالارقام، والاتحاد الاوروبي اللي اختار الراجل المنبوذ في كاتالونيا عشان يدير موقعة الذهاب، الحكم اللي اسمه مرتبط بأسوأ ذكريات لبرشلونة في دوري الأبطال. هل تعيينه مجرد صدفة ولا هو جاي يخرب حلم فليك؟ وليه 3 من أكبر مدربين أوروبا واقفين دلوقتي على مقصلة الإقالة الفورية؟ وإزاي برشلونة هو اللي بيكتب شهادة وفاتهم الكروية؟ ونواح ريال مدريد اللي بيتكلم عن المظلومية والتحكيم ونجريرا، بس الأرقام بتكشف حقيقة تانية خالص، حقيقة الرقم الصادم لريال مدريد في عدد المواسم الصفرية والانهيار أمام فرق الدرجة التانية. النهاردة هنواجههم بالمراية اللي مش عايزين يشوفوا نفسهم فيها. لو فاكر انك عارف اللي بيحصل في الكواليس فانت غالبا ما تعرفش نص الحقيقة. ركز معايا في كل ثانية لان الفيديو ده فيه اجابات هتزعل ناس كتير. اللاعب اللي بيخوض حرب صامتة في برشلونة بعيدا عن الكاميرات ومع بداية عداد السباق مع الزمن، والسؤال اللي شاغل كل كتالوني، هل هنشوف المحارب ده جاهز في ليلة الكلاسيكو يوم 10 مايو ولا الموسم انتهى بالنسبة له؟ الإجابة عند الطاقم الطبي اللي شغال بنظام الطوارئ. رافينيا دلوقتي بيتدرب بشكل فردي، بس هانس فليك مش محتاج مهارته، ده محتاج الروح اللي بتعدي الفريق كله. فهل رافينيا هيلحق بقطار الكلاسيكو؟ فليك في ورطة حقيقية قبل صدام اتلتيكو مدريد، غياب مفاجئ لركيزة اساسية الكل كان مستني رجوعها. فرانكي ديونج مش جاهز للكامب نو وبرنال اصابته اتاكدت، بس الغريب مش في الغياب، الغريب في البدلاء اللي ما بيعرفوش طعم الخسارة وبالارقام. 5 ماتشات لعب فيها إيريك جارسيا وبيدري في الارتكاز والنتيجة كانت اكتساح كامل. الثنائيه دي هي الكابوس التكتيكي لسيميوني لانهم بيجمعوا بين استرجاع الكرة والتحول المرعب. سيميوني داخل ب8 لاعبين مهددين بالايقاف وهانس فليك داخل بقلب ميت. الاتحاد الاوروبي اختار الراجل المنبوذ في كاتالونيا علشان يدير موقعة ربع النهائي، ستيفان كوفاتش، الاسم اللي ارتبط بأسوأ ذكرياتنا في الابطال لدرجة ان الجمهور بيعتبر تعيينه حكم اعدام لمشروع هانس فليك. كوفاتش هو اللي شهد على خروجنا قدام باريس وطرد اروخو، فهل فليك يقدر يكسر النحس؟ برشلونة دلوقتي معاه حصن الكامب نو ب 45 نقطة من 45 نقطة في الدوري الاسباني. القوة مش في الصفارة، القوة في مفعول الكامب نو اللي هانس فليك حوله المقبرة لأي حد يقرب منه. كارثة تكتيكية بتحصل في دوري ابطال اوروبا. 3 مدربين من كبار اوروبا مهددين بالاقالة فورا لو خسروا الرهان اللي جاي. ارني سلوت ملهوش فرصة تانية غير في دوري ابطال اوروبا علشان ما يهربش بموسم صفري. واربيلوا في ريال مدريد بعد ما خسر المنافسة على كل البطولات المحلية مستني دوري ابطال اوروبا علشان يداري الفشل. وارتيتا اللي جمهور الجانرز جاب اخره معاه ومستني اي اماره اوروبيه. خروج اي حد منهم في الوقت ده معناه الاقاله الصباحيه. ومستوى برشلونه هانس فليك هو اللي بيكتب شهاده الوفاه دي. ريال مدريد بيتكلم عن المظلوميه وعن نجريرا، بس الارقام بتكشف حقيقه صادمه هم مش عايزين يشوفوها. لما تخرج من الكاس من فريق درجه تانية وتخسر السوبر وتضيع الليجا في ابريل، يبقى المشكله مش في نجريرا، المشكله في المرايه. في اخر 25 سنه ريال مدريد خرج ب 11 موسم صفر كاملين، ده انهيار هويه قصاد متعه برشلونه اللي بتبهر العالم اكتر من 20 سنه. اللي بيدور على اعذار في التحكيم هو شخص بيهرب من حقيقه ان فريقه معاه نجوم صف اول وما بيعرفش يلعب كوره. بس مستني رايكم في الكومنتات، ويا ريت تشوف الفيديوهات اللي فاتت وتتابع الفيديوهات اللي جايه، وسلام.